كدايره؟ لاباس عليك؟ انتم البنات راه امي مريضه مسكينه، طلبوا من الله يشافيها، الله يجازيكم بالخير. وبالنسبة للناس اللي كيعايروا راه حرام وحشومه عليكم، قسما بالله راه حشومه عليكم. يعني هذه امي وانا حره فيها، حتى شي واحد ما يتدخل. كتقولوا السعايه، كتقولوا بزاف ديال الحوايج، انا ماشي سعايه، واللي سعيت من عنده شي حاجة الله يجازيه بالخير يردها لجيبو. يعني راه حتى شي واحد ما كيعطينا شي حاجة، حتى شي واحد ما كيمد لنا شي حاجة. انا امي كندير معها روتين يومي وصافي، سمعتوني؟ يعني بلا ما تبقاو تنتقدوا وتعيروا، وهادي كل واحد اشنو كيقول في les commentaires، كل واحد يدخل سوق جواه، وكل واحد دا في الجهة الضارة. حنا راه ماشي بين لكم كنتقابلوا هنا اولا باركين على المعاطيات ومخلين اللي عاطينا المعاطيات وباركين حنايا كتديروا فينا، والله الا حرام عليكم.